ابو الشباب الله يساعدك. بس مرخصت اخوي. اسكت اسكت. بس رسلنا هوا. سيارتي بنشرت بطارية اخوي جاي ترسل. ايوه والله بس هذا ما عندي لقب ما ترسل بها. الله يساعدك في البداية. الله يساعدك. شلونك؟ بس ترسل يا رحمن وادي هاي قيشه همين انه. وين؟ ما تعرف ليش انا هو وين؟ يلا اخوي ما لزم لك اياها هيك وصلت. اي والله. اما اخوي ليش؟ والله العظيم. ليش؟ اول مرة اشوف هاي العالم. صدق انت تحكي؟ اي والله. ماكو قلب هيك ما يصير يا عمري. ما عليك انت ترسل. شنو ما علي؟ اخوي انا اعطيك فلوسها وترسل. ما يصير قلبي انت شلون غير مال تاير غير شو اسمه؟ عمري انا سيارتي غير انا سوى لك اياه ذاك سوى لك اياه قال له ذاك قال ذاك الولد يعرف هذا اجينا عليك سواك حمدك يعني كلش الله شاهد. قلبي ماكو هيك يا قلبي يا بعد والله ماكو هيك عالم. ماكو هيك يعني ما يصير ما يصير يا عمري ما يصير قلبي انت. ليش؟ والله جاوب يا قلبي ما يصير يا بعد روح غير يدير الهواء. شنو؟ اسد اسد ما يصير حتى لو هيك انت مو تترس هسه بس ترس هيك قبل اسد. ما يصير قلب انت والله ما يصير. ليش ما بفلوسك ما يصير يا روح هسه ترسم بفلوسك. اخوي هسه انا اعطيك فلوس. شلون تخرب يعني هيك من كل عقلك انت؟ فلوس والله اول مرة اشوف هاي الحالة هيك ما يصير قلب انت. هاي يعني تضحك علي انت. لا حشا والله حشا. ما انا ما تدخل بعقلي ما يصير. ما يصير يا عمري يا عقلك يستوعب. ما يصير هيك يعني السيارة تضرب الشارع؟ تضرب الشارع بس افتح ال spare بدل ال tire شوف. ما عندي spare. ما يصير قلب انت. زين ترس لي شوية ربع. ما يصير هذا يا اخي ايش بيك تضحك؟ ما تدخل بعقلي. ليش؟ والله ما تدخل ما يصير هيك يا قلبي. يعني شنو انا؟ والله انت لو غير هذا يضحك عليك بالحسين ما يصير هيك والله. عمي ليش تضحك علي؟ ترس لي اياه. زين شوية هيك اقل الربع. هو ماي هو مو ماي يا قلبي هو هواء. زين هذا احنا ما جايبينه بقبق هذا جايبين لك بقبق. ما يصير يا قلبي. اي ما نقدر ترسته بعد روح ما يصير. ليش؟ والله العظيم. ترسته ايش خسران؟ ما يصير هذا هواء يا والله. شغل لي اياها. يا قلبي انت. منين انت؟ اني. اي. صدق منين والله؟ ليش؟ والله عجيبة. ما يعني قبل نسويها الحالة؟ ايه نسويها. ما نسويها ولا. ليش؟ والله العظيم. يعني ما صايرة؟ اي ما صايرة. ما حد جايك؟ ولا واحد جاي. اسال الولد. والله عمره ما يصير. ارجع لنا ولا ارجع لهم. ها؟ قول لهم خلوا لي هوا كلهم. ذولاك قالوا هذا الولد. لا اخوي لا هذول يضحكون علي الظاهر. ليش؟ اذا قالوا لك هيك يضحكون علي. يضحكون عليك ليش؟ اي وحتى عليكم يضحكون. ليش؟ نعم ما يصير. ماكو يا بعد واحد. اللي يود بس اسمح لي، اللي يود الناس على واحد يعني مضبوط، شغله مضبوط. لا مو على شغله مضبوط، مو شغله مضبوط، هي ما بيها شغله مضبوط، بس هذا يا قلبي ما يصير هو بنزين وماي ولا شنو. ليش؟ ما هو يطير ما يصير هيك يعني بس المي يترسونه هنا؟ اي نعم اي والله عظيم. بس انا تارس هو ومعبي السيارة. ليش؟ زين هسه تجرب انه اذا طلع الهواء انا لازم. بعد روح انا هواء اتحاسب عليه، انا عامل ما بيدي شيء. عامل ما بيدي شيء اتحاسب عليه. تتحاسب على الهواء؟ اي نعم مو اديك فلوس والله مو اديك فلوس. ابو الويره تعال تعال. الله يساعدك اخوي. اخوي نقول له ترس لنا هوا السيارة مبنشره ما يترس. ليش يترس؟ بطل كاتبه بنزين وما بس طفوا يا رحمه الوالدين. هسه شنو اريد يترسها لي. هوا؟ اي. No, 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 no. صدق صدق. لا هوا. هسه اذا تنفخ ال tire ينفخ. ليش؟ عمو نرجع احنا كل شيء ترجع بايسكل مو؟ لا لا ما يصير. بس شارع المقبرة وهذول زين نصرف. يا اخوي هسه انت ايش خسران؟ والله هاي فلوسي. لا اله الا الله. على باب الله على باب الله. انت ليش ضايج يا اخوي؟ والله ما اريد، استغفر الله. ليش؟ اخوي انا اعطيك فلوس يعني هسه ترسل لي قولون هذا اسده. يا اخي انت شبيك كده صاحي؟ بس قول يا عمري يا اخي انت ما قاعد تدخلها بعقلي. ليش؟ ما يصير يا قلبي انت. هاي انترست. تعال يا اخي، تعال يا اخي، في خايف. على ذاك المحل هذاك. تقرا. سوي هيك.